السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله نوريكم ايه مستلزمات القفص اللي هي المفروض تيجي معاه هدية. ادي القفص، المفروض ان القفص يجي معاه مأكلين، يجي معاه مأكلين. في ناس بتبيع المأكلين يعني بيشيلوا لك كده وبيبيعوه، وفي ناس لا بتديهم هدية. طيب ايه المفروض تاني تيجي معاه؟ هي العصاية اللي هي الوقافة اللي بيقف عليها اللي هي البلاستيكية. طيب في ناس برضو بتبيع ايه البلاستيكية. طب دلوقتي انا ادخل الحاجة دي ازاي؟ هتاخد المعتل وتحطه كده اهو، وحط العصاية هنا في ناحية الباب اللي انا شغال منه مثلا. طب دلوقتي انا خايف ان عصافيري تروح فاتحة الباب ده، طب اعمل ايه؟ هتربطه بسلك، هتربط الباب بسلك. طب انا دلوقتي مش عايز مثلا اربطه بسلك اقعد افك واربط واحط المأكل. هتروح شايل المأكلين دول خالص، شايل المأكلين دول خالص اهو، وتربطه بالسلك، وتجيب مكلف كبير ب5 جنيه متهيألي، وتعلقه هنا كده في الزاوية دي. وبعد كده افضل لك يبقى انت مش شغال الا بباب واحد، والباب التاني متركب فيه البياض اللي هو الباب ده، الباب ده اللي متركب فيه البياض اللي في الجنب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنساش تحط لايك لو انت مش حاطه، وتشترك في القناة لو انت مش مشترك، وتتضم الى قناة هوايات الصغيرة، واستنونا في حلقة جديدة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.